مخلص وتبي توصل لك طلبات جديدة بدون إعلان ولا تسويق، تابع معنا. الوصول للعميل جاد صعب، والأسئلة كثيرة والالتزام قليل. مع تخليص اكسبرو، أول منصة تربط المخلصين بالعملاء، توصل لك طلباتك جاهزة، المنافسة عادلة، الوصول للعملاء جادين، والأهم من كذا مرخصة من وزارة التجارة، حقوقك المالية محفوظة 100%. سجل بياناتك وادخل الطلبات المتاحة وقدم عرضك والعميل يختارك، وفلوسك مضمونة بالكامل. سجل الآن وابدأ التوسع بعملك. نصيب بالعملاء، توصل لك طلباتك جاهزة، المنافسة عادلة، الوصول للعملاء الجادين. هنا نفس التكست بوكس اللي عملناه من شوية، فما اعتقدش ان احنا محتاجين نعمله تاني. او هنا بالظبط توصل طلبات جاهزة، كل الكلام ده احنا عملناه مش محتاجين نعمله. وهنا تكست عادي، الاهم من كده ظهور الايكون دي، و تكست جراديان برضه عملناه في الاول بتاع مخلص. فهنا تكست عادي. بعدين الفلوس دي هو مجرد اوفرلي فلوس اللي عملناها فيها ان احنا وطينا الاوباستي بتاعتها وحطينا ماسك بحيث ما تطلعش لفوق. ممكن برضه اعملها لكم. وطبعا الايكون دي هوريها لكم تعملوها ازاي، انك تخلي الايكون جلوي كده فيها بيفل او حواف بيضة كأنها 3D. هنعملها ازاي؟ يلا بينا. والأهم من كذا مرخصة من وزارة التجارة، حقوقك المالية محفوظة 100%. مرخصة من وزارة. هنجيب ايكون وزارة التجارة. فين ايكون وزارة التجارة؟ اهو هنجيب هنا بالشكل ده، نحطها في نص الكادر. عشان فكرة الانكر بوينت، لو حد فاهم مونتاج هيفهم فكرة الانكر بوينت. عشان لما نعمل تحريك يبقى التحريك من مركز الصورة، ما يبقاش تحريك كده يعني شكله غريب بيعمل سكيل بره. لا، فاهم قصدي دلوقتي. كبرها كده بالشكل ده، نخليها في نص الصورة، وهنخلي ماسك هنا بالشكل ده بحيث نلغي كلمة الوزارة. جميل. بعدين أعتقد ممكن نعمل فريز بدل كومباوند كليب عشان ما يحملش معانا على التايم لاين. ما فيش فريز، مش عارف ليه. الفريز مقفول. الفريز أصلا بيتعمل على كومباوند كليبس بس مش صور. Alt G فريز بس. تمام كده. لما نعمل سكيل أو حاجة يعمل سكيل من مركز الصورة، مش هيكبر بقى اللي بره بالشكل ده. شيل دول مش محتاجينهم. الوصول للعملاء الجادين، والأهم من كذا مرخصة. أنا أيكون وزارة التجارة طبعا عملناها ازاي بالشكل ده. افكت الجلو 2 عليه عامل كبير زي ما قلت لكم، ولكن افهمكم الفكرة. أول حاجة احنا عملناها بثلاثة لاير. أول لاير الشادو، تاني لاير البيفل الأبيض، تالت لاير بشكل شايني كده. لا، يبقى 4 لاير. هوريكم ازاي دلوقتي. اعمل 4 لاير. جميل. الغي أول 3 أو الغي أول 2 من في. خليها أول 3 من adjust الكيرفز، خليها سودا بالشكل ده. احنا عملناها على اللاير دي، ما عملناش على اللاير الأخرانية. جميل جميل. افكت بلور، يا رب يكون الافكتات موجودة عشان النت عندي مش عارف ماله. بلور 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 بلور. الحمد لله بقت فيها تلاش كده بالشكل ده. حط دي. لو نلاحظ في هنا أكن في شادو، ففي كونتراست عازل عن الخلفية سيك بالشكل ده. لو الشادو جامد شوية ممكن تقلله أو تزوده من الأوباستي. هنيجي عند اللاير دي هنخليها كلها أبيض، وهنفعل اللاير دي. نخلي اللاير اللي هي البيضة تيجي يمين شوية وفوق شوية. كده وصلنا لحتة البيفل اللي احنا عاوزينها. بعدين نيجي عند اللاير دي هنخليها برضه أبيض. بعدين نفتح الماسك عشان نعمل كل ده، عشان نعمل الشاين افكت.
ممكن نعمل له انيميشن. بمعنى ازاي؟ تعال نجرب. هنا خلي دي بره. ايوه، خلي دي بره كده، نمشي شوية، ندخلها جوه تاني، نمشي شوية، نرجعها مرة تانية. بص كده. والأهم من كده مرخصة من وزارة التجارة حقوق كالمال. ممكن نقرب الكلام ده كله تاني. أهم من كده مرخصة من وزارة التجارة. ممكن نعمل لهم مرخصة easy. من وزارة التجارة. مرخصة من وزارة التجارة حقوقك المالية محفوظة 100%. سجل بياناتك. طبعا الشادو قوي شوية، فاحنا مش هنلعب في الماسك عشان نقلله، عشان ما يبوظش الانيميشن. هنخش هنا نوطي من الاوباستي. ايه اللي هيحصل بعد كل ده؟ نعمل كل ده كومباوند كليب. هنعمل كل ده مم. نعمل لكل ده انيميشن زي ما عملنا. نقف بعد مدة الانيميشن اللي احنا عاوزينها، كي فريم على الترانسفورم، كي فريم الاوباستي، ننزل تحت، نقفل الكلام ده كله، نعمل كيوبيك اوت مرخصة من وزارة التجارة. بالشكل ده. بعدين نجيب اوفرلي فلوس اللي احنا عملناه. ايوه افتكر كانت دي. هنجيبها كده بالشكل ده، نحطها تحت، وممكن نكبرها شوية. من ريموف باك جراوند هنعمل ريموف هنا، وايه هنلعب في الاعدادات دي عشان نلغي كلين اب ايدج. هيلغي لنا الكلام ده كله، نقط الاوباست بتاعتهم. جميل. وبعدين هنعمل لهم ماسك هنا، انفرت بالشكل ده. ده مرخصة من وزارة التجارة حقوق. مرخصة من وزارة التجارة حقوق. جميل. حقوق المالية نفس ما قلنا، فكرة التكست بتاعت مخلص، ولما نخلص الكلمة حط أو الليرز حط لهم جلو 2 هيفرق معاك جدا. واعمل لهم انيميشن نفس الانيميشن بتاع مخلص. مخلص. جميل. وقدم عرضك والعميل، وادخل الطلبات المحفوظة 100%. سجل. نلغي كده. تعالى بقى نروح لآخر انيميشن عندنا، تقريبا هو أحلاهم يعني. نلغي بقى الكلام ده كله لحد هنا. اوكي، عشان ما يتقلش معانا في تايم لاين. أو بعد ما تخلص الانيميشن بتاعك في أي مشهد اعمله دي اكتيفيت عشان ما يتقلش معاك في تايم لاين. هنشوف عملنا ايه هنا. برو أول منصة تربط المخلصين بالعملاء. حقوقك المالية محفوظة 100%. سجل بيانات. حقوقك المالية محفوظة 100%. سجل بياناتك وادخل الطلبات المتاحة وقدم عرضك والعميل يختارك. ممتاز. يلا بينا. وزارة فعل دول ندهم شوية. من وزارة التجارة حقوقك المالية محفوظة 100%. سجل بياناتك. العميل لما كلمني كان عاوز اللابتوب، كان عاوز المشهد ده يكون ظاهر، أو حتت معينة ظاهرة فيه. فاحنا هناخد بس المشهد ده كده، نوطي الصوت بتاعه، نسحبه لتحت، تحت اللابتوب، نمد اللابتوب شوية. سوري، خلي المشهد ده كده، خلينا مثلا اللابتوب، بعدين الماسك، نجيب ريكتانجل ماسك ونخليه كده بالشكل ده. بعدين كومباوند كليب الاتنين مع بعض. ممتاز. نصغرهم شوية بحيث يبقى في نص المشهد من غير ما يطلع بره السيف زون. جميل. بعدين هنجيب دايرة من الستيكرز من الشيبس كده بالشكل ده، نخليها كده. ممكن نخلي لونها أخضر مايل الأزرق شوية، ونخليها تحت الماسك. نصغر فيها. حاسس إنها بقت غير متوازنة، بس مش مشكلة. المهم بالنسبة لنا الفكرة. هنحط وقدم. سجل بياناتك هي محفوظة 100%. سجل بياناتك نحط كي فريم هنا وكي فريم هنا على الترانسفورم كلها. بعدين نخلي ده كده ونخليه بره بالشكل ده. نفس الكلام هنخليها كده، ونعمل لهم
جراف كيوبيك اوت. تعال نشوف هيبقى عامل معانا ازاي سجل الابلكيشن. بياناتك بطيء جدا، نقربه شوية، نخليه على نفس الخط. سجل بيانات سجل بيانات سجل بيانات سجل بيانات. نفس فكرة التكست بوكس اللي احنا عملناه من شوية اهو، بتاع هاخده كوبي، كنترول سي او كوماند سي لو انت ماك. طبعا نلغي كل الانيميشنز اللي فيه، نخليهم تحت. ده احنا خدنا كوبي للباك جراوند، هنعمله تاني مش مشكلة، هو بسيط جدا. اقول لك بلاش، نرجعه تاني بسرعة. هناخده ده كده كوبي، يكون تحتهم بالشكل ده، ونعمل اندو. وهنا هنخفف الاستروك شوية، بعدين هنشيل الأوباس دي بتاعت الفيلم بالشكل ده. هنعمل أعتقد كان الأنيميشن بتاعهم من تحت لفوق. بص خلينا نعملهم كومباوند كليب. الأنيميشن بتاعهم أعتقد كان من تحت لفوق، ننزل تحت كده كيوبيك أوت. سجل بيانات وهنكتب هنا سجل بياناتك، نصورها شوية. قبل 100. سجل بياناتك وادخل الطاقة. سجل بياناتك. بعدين نعمل الكلام ده كله، 3 لير دول نعمل لهم انيميشن. وادخل الطاقة. صغر دول شوية، لا سوري. جميل، ننزلها ده بالشكل ده. بعدين هات اللير دي، طلعها فوق وصورها أحسن. الكلام ده نعمل له كله انيميشن مثلا. وادخل الطاقة. أعتقد ده يكون مناسب، الجراف ده يكون مناسب بإذن الله. وادخل الطاقة. جميل أوي. يلا بينا على الباك جراوند بتاعتنا، يلا بينا. كبر دي كده. احنا عاوزينها جراديانت، بس في حاجة، الجراديانت هنا ما اعتقدش اعمل في 2 جراديانت اللي هو تدرج ما بين لونين بالشكل ده، وفي جراديانت اللي هو يكون في دايرة والتدرج ما بين لونين بس بشكل دائري مش شكل هوريزونتال. فهنعمله ازاي؟ نعمله بالطريقة القديمة، ننزل تكست، دوس هنا سبيس، كبر الفونت سايز على الآخر، بعدين فعل باك جراوند. كده هيعمل معاك باك جراوند. هنختار لون الأزرق كويس، أعتقد هو كان اللون ده. بعدين نعمل دوبليكيت، نخلي اللون اللي فوق غامق جدا يكاد يكون أسود. ممتاز. بعدين عملنا كومباوند كليب ليه؟ عشان نعمل ماسك الدايرة بالشكل ده، ونعمله انفرت، ونعمل بالشكل ده من الفيذر كده بقى معانا دايرة. هنعمل لها كومباوند كليب، بعدين فريز، كده بقى معانا الباك جراوند جاهزة. يا شباب الناس اللي بتشتكي من سرعة الشرح، انت واحدة واحدة امشي ورا الخطوات خطوة بخطوة، بعدين وانت بتعملها بعد كده هتلاقي الموضوع اسهل.
هنعمل انيميشن للوباستي. احنا عايزين الاوباستي 100%، نرجع نخليها زيرو. ده فين هما يعني متحاذيين مع التو كي فريمز دول. بعدين نعمل نفس الجراف. بص وادخل كده الطلب الانيميشن بقى سموث جدا ومعاك. سجل بياناتك وادخل الطلبات سجل بياناتك وادخل الطلبات. ممتاز. هنعمل سينك مع كل كلمة بيقولها، يعني سجل بياناتك هنا هنعملها دوبليكيت. ولا لك بلاش، خلينا ناخد دول كوبي، نقف هنا بيست نجيبه من فوق. وادخل الطلبات تمام. مش هنكتب بقى الكلام، مش لازم. وادخل الطلبات نعمل لهم كومباوند كليب دول، بعدين نعمل لهم الانيميشن بتاع الباونس اللي احنا قلنا عليه في الاول. في فريم في الاول هنا بعد ما نمشي مدة الانيميشن بتاعنا، وهنا في الاول صغره خالص. بس بصوا لما صغرناه، ركزوا كده الانيميشن بقى عامل ازاي على كده. جاي من تحت لفوق، احنا عاوزينه من النص. دي فكره الانكر بوينت اللي احنا اتكلمنا عليها من شويه. هنعمل ايه عشان نحل المشكله دي؟ سيلكت الاثنين دول ونخليهم في النص بالشكل ده. يبقى مركز الحركه هو متوسط او منتصف البوكس ده. بصوا المتاح واخدين المتاح بالكم، نحط الجراف بتاعنا ريباوند اوت. المتاح جميل اوي. بس احنا عاوزين عاوزين الكلام ده فوق هنا، فهيعمل معنى كده. المتاحة بعدين دوبليكيت واطلع بده فوق. وقدم الطلبات المتاحة وادخل الطلبات المتاحة وقدم عرضك والعمل وقدم عرضك والعميل يختارك. وقدم عرضك والعميل يختارك. يلا نعمله والعميل يختارك. تعالى ناخد التكست اللي هو هنا كوبي. والعميل نكتبه هنا والعميل بالشكل ده. نعمل لها دوبليكيت، خليها كبيرة. يختارك بالشكل ده. وهنجيب ستيكر هنا صوره بالشكل ده، نخليه كده ونخليه لون أخضر. ممكن نخلي دي اختارك دي فيها شادو خفيف عشان في كونتراست. وبعدين يختارك. نعمل لهم الانيميشن بتاعنا ترانسفورم من واحد. عاوزين طبعا زي ما اتفقنا حركة نبتديها من الأول للآخر. دي نخليها تيجي من الشمال لليمين، ودي نخليها تيجي العكس من اليمين للشمال، ونعمل لهم يختار جراف كيوبيك اوت. يختار جميل. والعمل نعمل لنا أي أنيميشن لذيذ. والعميل يختار. أثناء ما احنا بنعمل الكلام ده كله افكت بلور عشان يدينا الكونتراست بتاعنا، نزوده شوية ونعمل كي فريم. والعميل كي فريم هنا، ونرجع للكي فريم الأولاني نخليه زيرو. العميل يختار. جميل. تعالى بقى ايه، نظبط في حاجة ناقصة نظبطوها. من الستيكرز هنا نجيب لاين. تمام. هنخلي لونه أبيض ونقفه هنا بالشكل ده. نعمل له أنيميشن دخول طلبات من اليمين للشمال. طلبات جميل أوي. بعدين هنجيب مثلث من ده. خلينا هنا نلغي الأنيميشن، مش لازم. مثلث من ده، بلاش مثلث.
هنجيب مربع ده نصوره سنة واحنا دايسين شيفت، عشان احنا لو مش دايسين شيفت اللي يحصل مش هيظهر معانا بشكل ايه، هو مش ماسك مركزه. فاحنا هنجيبه هنا بالشكل ده، نصوره كده احنا دايسين شيفت كويس. طبعا لازم نعمل زوم ونحرك، يا نهار أبيض لازم نعمل زوم جدا. شد دي كده ونخلينا بالشكل ده، ونخلي لونها نفس لون الدايرة دي، ونشوف كده ممكن نجيب دي كده سنة على الطرف كده، ممكن نقلل دي كده سنة. جميل أوي، نمدهم كومباوند كليب الاتنين. بعدين أهو نعمل لهم بقى أنيميشن دخول. قبل ما نعمل أنيميشن دخول نعملهم كومباوند كليب وكليب هوريزونتال ولا ميرور، عشان يبقى الناحية التانية شايفين من الميرور هنا. لكن مش لسه هننقلها بقى ونعملها بالروتيشن نلفوها وكده، لأ كده أسهل كتير. نعمل لهم الاتنين أنيميشن. قبل ما نعملهم أنيميشن نعمل لهم فريز عشان ما نحملش على التايم لاين. صح، نعمل دول كده. بعدين دي اللي على اليمين ولا على الشمال؟ خلينا نفتكر، دي اللي على الشمال، دي اللي على اليمين. أنيميشن دخول من اليمين للشمال. خلي ده الأنيميشن ده طلبات و الأنيميشن التاني فين؟ بسم الله. أيوه المتطلبات جميل أوي. أثناء نعمل لهم الاتنين كومباوند كليب عشان هنحتاجهم بعدين. أيوه أثناء ما هو بيتحرك من هنا هنخليهم الاتنين كده. وادخل الطلبات وادخل إيه الطلبات رأيكم؟ لذيذ. مع كل واحدة، مع كل بوكس هنعمله واحدة. أنا عملت دلوقتي دوبليكيت بعد كده، بص كده، سوري خلي هنا عشان ده البوكس هنا. المتاحة وهنعمل دوبليكيت اللي هنا ثم مع البوكس بتاعها بالشكل ده. سجل بياناتك وادخل الطلبات المتاحة وقدم عرضك والعميل يختارك. ممتاز. والعميل يختارك دي عشان هي جنبها. سجل مضمونة بالكامل. سجل الآن وابدأ فهنعمل دول كلهم كده كت من هنا. جميل. الغي دول مش عاوزينهم، احنا عاوزين نعمل دول كومباوند كليب من اوبشن جي او ال جي. اللي هنعمله دلوقتي هنعمل حاجة هتفرق جدا. سجل بياناتك وادخل بص هنا هو بيعمل كده، احنا نعمل زوم من الكومباوند كليب. وادخل الطلبات كده بالشكل ده عشان نخليها في مركز الرؤية للمشاهد. وادخل الطلبات نعمل لها جراف وليكن مثلا ده. وادخل الطلبات حط بعدها بشوية فريم تاني، وقدم ممكن سيكا كده. الطلبات المتاحة وقدم ممكن نخليها كده على قريبين من بعض جدا ونعمله نقطة في الأول ساعة في الآخر الجراف ده. المتاحة هنشوف من الأول. بياناتك وادخل الطلبات المتاحة وقدم. أنت بقى وأنت شغال بتحاول تعمل تزامن ما بين كل حاجة، ما بين الحركة وما بين الكلام، عشان يبقى الموضوع مريح للعين والودن. بياناتك وادخل الطلبات المتاحة وقدم عرضك وقدم. في فريم هنا كمان عشان تعمل حاجة. عرض. جميل. الطلبات المتاحة وقدم عرضك والعب وقدم عرضك في فريم هنا والعميل يختار. للزوم اوت. اعتقد ممكن نخلي يعني دول كده مع بعض هيكون احسن. والعميل يختار. تمام بس تمام. هنرجع هنا للقيمة الأساسية اللي هي 100%، ونخلي دوت أصفار. ليه؟ عشان نرجع الكادر زي ما كان ونخلي
جرب كده. والعميل يختار نشوف كده. مضمونك ممكن نقلل الجودة عشان بالمية. سجل بياناتك وادخل الطلبات المتاحة وقدم عرضك والعميل حاسس إن إحنا محتاجين يختار أو ده. نشوف تاني. 100%. سجل بياناتك وادخل الطلبات المتاحة وقدم عرضك والعميل يختارك ممتاز. وفلوسك مضمونة وفلوسك بالشكل ده. هنعمل هنا الموشن بلور بتاعنا، بس هنا في كيف فريمات. كيف فريمات دي فوق اللاير مش جوه اللاير. يعني ايه الكلام ده؟ يعني دلوقتي انا لما اعمل موشن بلور هيطبق الحاجه اللي جوه الفيديو مش الحاجه اللي انا عملتها على الفيديو. فاهمين قصدي؟ يعني من الاخر اي حركه اتعملت دلوقتي من حيث زوم او حركه بوزيشن مش هيتعمل لها اي موشن بلور. هنحل الكلام ده ازاي؟ كومباوند كليب موشن بلور هيتعمل على كل حاجه جوه اللاير. تعال نعلي الجودة ونعمل بري بروسيس. الكومباوند كليب ده يحمل هنا عشان نشوفه بأحسن جودة ممكنة. سجل بياناتك وادخل الطلبات. ممكن تعمل حاجة لذيذة قوي برضو هنا. ممكن تخلي أو تحط إفكت سي فينيت تخففه شوية وتعمل له برضو أنيميشن بحيث لما يبتدي يظهر خلي الدنيا إيه فيها تركيز أكتر. وادخل الطلبات المتاحة وقدم عرضك والعميل يختارك. حاسس إن أنا مش عاجبني بصراحة شوية. الطلبات المتاحة وقدم عرضك والعميل يختارك وفلوسك مضمونة بالكامل. سجل الآن وابدأ التوسع بعمق. مخلص وتبي توصل لك طلبات جديدة بدون إعلان ولا تسويق؟ تابع معنا. الوصول للعميل جاد صعب والأسئلة كثيرة والالتزام قليل. مع تخليص اكسبرو أول منصة تربط المخلصين بالعملاء، توصل لك طلبات جاهزة، المنافسة عادلة، الوصول للعملاء جادين، والأهم من كذا مرخصة من وزارة التجارة، حقوقك المالية محفوظة 100%. سجل بياناتك وادخل الطلبات المتاحة وقدم عرضك والعميل يختارك وفلوسك مضمونة بالكامل. بس كده. لو عجبتكم التوتوريال دي اكتبوا لي في الكومنتات تحت، سبسكرايب للقناة ولايك للفيديو، وما تنسوناش من دعائكم. سلام.